يعني أنا من أشوف حركاته، يعني سبحان الله، أحسه يعني سمسم يحكي. حركاته ما أدري شلون. ودي يدور، ما أدري شو يريد بالضبط. ها سمسم، ها شوف، ها سمسم، هذا سمسم ما أدري شو يحكي. شنو هاي؟ شنو هاي الحركة؟ هاي شنو هاي الحركة شباب؟ شوفوا ها. قولوا لنا شنو هاي الحركة.